انا في الموضوع هذا، انك تقبل تعيش مع حماتك نهار اخر ولا مرتك تقبل تعيش مع امك اللي هي امي انا كي نعرس ولا، هو موضوع معناها باهي كي جبدناه، على خاطر باش تلقى فيه برشا اراء. مثلا انا كي باش ناخذ امراة من الاول هاش نقول لها: بنت الناس، امي اللي هي جابتني، يعني مهما صار بيناتكم نهار اخر وانت مرتي، رد بالك تجي تعاود لي حاجة على امي. سامحني، انت توا جيت تعاود لي حاجة على امي، باش نمشي نضرب امي انا؟ معناها شنو لازم نعمل؟ واضحين. donc عندك فازة صارت انت وامي، فضوها بين بعضكم وتوفى غادي، ما تعاودليش. امي كيف كيف نحكي معاها، جاي معي بنت الناس، احسبها بنتك، معناها ترضى لبنتك يصير لها مع عباد اخرين في دار راجلها ولا؟ donc كيما تحط بنت الناس حط بنتك. واضحين، هذوما قوانين نعيش بها. ما تمش هذا، par exemple نهار نبدا انا معرس، جاتني مرتي قالت لي امك بها وعلاه وامك عملت لي وقدت لي، انا في الحالة ذي ما نبيعش امي. من توا يعني تجي في صف امك، ما تجيش. امي ما نبيعهاش في حالتها الكل. حتى لو كان بالخايب نتاعها، بالباهي نتاعها، اسمع.